ضيفي السميدة على البطاطا وتحصلي على ألذ فريت غير في الفران بلا زيوت، كتجي لذيذة كتجي مقرمشه. سمعوا معايا، بقاي معايا للاخير وخلي واحد اللايك ونبداو على بركة الله. عندي هنايا بطاطا اللي مغسوله ومقشره، نتوما خذوا الكمية اللي بغيتو. كنقطعها هنايا على شكل فريت وكنحاول نغسلها ما مرة ما جوج باش يتحيدوا من هذوك النشويات مزيان مزيان. من بعد كنديرها هنايا في واحد المنيدين ونحاول انها نشفها من داك الماء اللي فيها. حاولوا تنشفوها هنايا في هذه المرحلة مزيان. وندوزو نحضروا التتبيله. عندي هنايا شوية ديال زيت البلدية، الملحة، البابريكا ولا التحميره، شوية ديال الحار وشوية ديال الكمون، وغنزيد هنايا شوية ديال اليازير وحتى الزعتر. تقدروا تزيدوا المنسمات اللي عندكم في الدار. صافي هنايا غادي نخلط جميع المكونات مزيان مزيان. من بعد غادي نضيف عليها ديك البطاطا ونحاول اني نلبسها مزيان مزيان ديك البطاطا بهاد التتبيله حتى كنلبسها مزيان بالتتبيله. عاد غادي ندوز هنايا نضيف ليها السميده الرقيقة الخاصة بالحرشه اولا البسبوسه. كتضيفوا الكمية على حسب كمية البطاطا اللي عندكم. ها نتوما حتى كنلبسها مزيان. من بعد كناخذ لاطه اللي كتدخل الفرن، غادي ندهنها بشوية ديال الزيت نستف فيها البطاطا ديالي. في هذه المرحلة انا شاعله الفران كيسخن على النار اللي تكون متوسطه. نحاول هكا نستف الفريت وما نديرش وحده على وحده، ندير وحده حدا وحده. صافي هنا من بعد نزيد لها واحد الخويط ديال الزيت من فوق، نغطيها papier cuisson، ندخلها للفران حتى كطيب. من بعد كنعريها وكتقرمش ليا من الاسفل ومن الاعلى، كتجي لذيذة ومقرمشه، واهم حاجة انها صحية وبالصحه والراحة.